السلام عليكم وليداتي يا بنياتي داخل الوطن وخارج الوطن. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير عليكم؟ وليداتكم، عائلاتكم، والديكم، كلشي مزيانين؟ انا جبت لكم وليداتي واحد الوصفه ديال هاد البرد يا وليداتي، وديال هاد الترويحه. هاد الترويحه اللي حنا فيها، اللي كلشي مريض، الوليدات الصغار، الكبار، الوالدين، كلشي وليداتي مهلوك وكلشي مريض. كتدخلي للدار كتلقاي كلشي وليداتي كلشي بالترويحه مريض. يا وليداتي جبت لكم واحد الوصفه زوينه زوينه بزاف ديال هاد الوقت. كتعرفوا الكركم؟ الكركم راه صحي بزاف كيداوي بزاف ديال المشاكل، ديال الالتهابات كتكون عندنا. راه ما كيخليش الالتهابات هذا وليداتي. راه من الصباح الصباح الناس راه كتشربوا على الريق، اللي كيعرفوا بحق الاعشاب راه عايشين غير بالاعشاب، ناقصين الادويه ولكن عايشين غير بالاعشاب. تبارك الله ما شاء الله، كتلقايهم صحيحين صحي. الالتهابات، كتعرفوه، البرد، الصدر، الريه ديالنا، الكل شيء هذا الكركم تا هو. الكركم ها هو عواد، ها هو الكركم الخضر، ها هو وليداتي. الكركم وليداتي راه صحي تا هو، صحي يا بنياتي، يا بنياتي، صحي صحي وغزال غزال غزال. وكيداوي هذا دواء البرد. كديروه مع كويز الماء، كويز الماء، عويشقه صغيره في كويز الماء وعويشقه العسل، وكتشربوه في الصباح بنياتي. كيعطي قتله للكحبه، السعال اللي كتكون فيه السعله مجهده، اللي كتكون فيه الكحبه مجهده بنياتي، اللي كيكون مسكين نيويفاتو، اللي كيكون صدرو مزيار، للريه ديالك، لاي حاجه وليداتي يا بنياتي كيصلح هذا. والقرفه عاوده بنياتي، ها نتوما القرفه حتى هي راه غزاله بنياتي، حتى هي صحيه ومزيانين بزاف، وفوائد فيها كثيره بنياتي، كثيره حتى هي. لهذا الشيء ديال الترويحه كتخلطوا هاد الاعشاب وليداتي بثلاثه بهم، ها نتوما. وكويس ديال الليمونه بنياتي، كويس ديال الليمون كديروا فيها بنياتي. ها نتوما بنياتي تابعوني. كديروا فيه عويشقه د الكركم، عويشقه بنياتي الكركم العاشق، عاشق د الكركم. كديروا فيه عاشق ديال السكينجبير، ماشي عاشق، ها نتوما شفتوا عويشقه صغيره ديال الكركم ديال السكينجبير، اسمحوا لي، عاشق ديال السكينجبير. وكديروا فيه نص عويشقه القرفه. القرفه راه كتعرفوا بان سخونه الجسم ديالنا، سخونه بزاف، بحال هكا المراه اللي كانت مسكينه كتبغي كتقرب الولاده ديالها، كتبقى لها ديك السيمانه كنشربوها صحيه مزيانه. كنعطيها للبنيات، كنعطيوها للناس بحال هكا، كنقولوا لهم راه افاده، كنقول لهم شربوها مزيانه، كتسخن المراه، كتسخن البنيتات ملي كيكون فيهم الحريق الوجع. ها نتوما بنياتي، وكتخلطوا هاد الكويس بنياتي، هاد الكويس غزال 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 يا بنياتي، وليداتي يا بنياتي. وانا وليداتي غنشربو دابا انا نيت بنياتي. هذا غزال بنياتي صحي، هذا صحي يا بنياتي، مع كويس الليمون غزال في هاد البرد بنياتي. كيتشرب على الصباح، تشربيه على الصباح على الريق، كتفيقي نزلي عليه زوين، حيت ما فيه غير اعشاب زوينه والليمون، كلهم بروتينات زوينين كلهم بنياتي، وتشربوهم. ها نتوما بنياتي والله الا بنياتي صحيين، هادو كلهم كيداويو على البرد. هذا دواء البرد، القرفه دواء البرد، الكركم دواء البرد، السكينجبير دواء البرد، والليمون كيتخلطوا به هادو. وكديروا فيها الا بغيتو كديروا فيها عويشقه د العسل، عويشقه د العسل بلديه ولا ماشي بلديه عادي، يا بلديه ماشي بلديه، كتخلطوها مع بنياتي يا وليداتي. هادو عشوب زينين وليداتي ومزيانين، واللي مريض الله يشافيه، واللي في الغربه الله يجيبو لوالديه وعائلته ووليداته على خير، واللي غادا تولد الله يجعل ربي يفكها على خير ويقعد بوساده على خير يا ربي من وليداتي، ويسهل ما صعب، ويرفع علينا ربي هذا الوباء، ويسهل علينا ربي ما صعب وليداتي. وبسلامه عليكم بنياتي يا وليداتي، بسلامه.